الجرس اصلا. نزل البوصه خد الجرس. طب والله زين والله. الله يعينكم والله. ده حاجة أكيد. ده حاجة أكيد. أما زي مزارع مصر. زي مزارع مصر بالضبط. أنت قوي؟ شوف. مزارع مصر برضه وحش في الإسلام. يا راجل على طول. انزل احنا بالطبيعة. يا عم على الله. ان شاء الله نتعدى والله. طب هات وجع. سامع. عايز حد ما قدامه هو يطبل. اللي بيحصل فينا ده. طب راحت ولا طلعها؟ زعلت القروش دي ولا ايه يا اشرف؟ لم بسرعه راحت. زعلت القروش دي ولا ايه؟ انا نادي يا نادي. الرمية كانت هي الرمية ها؟ كانوا في الكلية علمونا العربية. التعليم ده. عارف التعليم ده؟ ها؟
في ضرب بس بعيد قوي. بص فين؟ بعيد. بس يعني برضه المكان ده الصبح عامل ازاي؟ ايه رايك؟ قطعها معانا مربط هيكون معاك.